رانا في Hanamura en mode attaque. واش ندو؟ Bon soldat عطيناك déjà، donc اليوم ندو حاجة أخرى. هيا روح ويستان. السلام عليكم خوتي، معكم ارمين. جيناكم اليوم pour nouvel épisode كما العادة، j'espère que vous êtes bien. اليوم جبنا لكم ويستون الشادي تاعنا. Bon عنده الشادي le match تاعو يقدر يصوتي كيما تشوفوا، وعنده تانيك كسرت كاش حاسه ولا كسرت ولاش. Bon عنده ال E تاعو يحطها لهنا، et هذه ما تقدرش تيري عليها voilà. عنده aussi électricité هذه تاعو بصح عن قرب برك كيما تشوفوا les assassins les ça dépend. Et عنده فيها son chargeur. L'ulti تاعو يزيد له يزيد له ال PV تاعو واحد 800 je crois، يولي 800 damage ouais، et يولي vraiment يبعد برك راك تشوفوها. اروح اروح هربت ها شمش. Voilà قتلنا الاولاني. لازم وينستون كيما تشوفوا نتوما تقولوا ساهل، mais لازم يتلعب مع heal، sinon ما درنا والو. Très bien. Hop là. الوقت انا ب skin légendaire بالكبار. اي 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 روحي نشوف فيك عباك. Bonsoir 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 bonsoir. روحي لهنا حبيبتي، صوتي من هذيك هنا. نبغى نقدر. هاها bye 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 حبيبتي. طلع طلع روح. يو انتي تاعي حتبريبارا. اي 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 let's go ندو ال position. هاليتي وراك هلا ماتو. مات مات مات. البرد استنى حبيبي استنى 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 بالواحد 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 بالواحد. قتلوني. Let's fight. GG. هيا go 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 لاباز. ارواح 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 ارواح. اوا قتلهم كاع يجيك نقتل ما فوق هذا. Impossible. اقعد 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 اقعد. الهربة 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 الشوفر. هيا واش رانا نديرو الخوا؟ Rejoignez-moi. اروح اروح اروح. هيا دخلوا l'objectif l'objectif l'objectif. Voilà ربحتهم quand même، ربحتهم quand même. بيناتنا ربحتهم. نهرب. دي على ظهري انا دخلت داخل قتلت ثلاثة affiliés ولا أربعة affiliés، معليش mais quand même لعبت مليح quand même. Bon الخوا، كيما تشوفوا هذا هو وينستون، un bon champion tanky. Bon ما نقولكمش offensif défensif، ça dépend la map تاعو. ديروا على روحنا élimination participation mort 42%، pas mal. الخوا، واش نقول لكم؟ تهلاو في بعضكم و n'oubliez pas de mettre j'aime في la page تاع في الفيديو تاع اليوم. N'oubliez pas aussi de voir mes vidéos et de m'abonner. ايا peace الحباب.